مسوي حواجبي هيج، ويلي، حاطه مسكاره و foundation؟ لا. يعني ما حاطه. زين، الله عليك، الله عليك، هاي حاطتها حمرة لو عسدات؟ امانه. يعني شنو؟ ما افتهمتي؟ لا. يعني مثلا هاي رموشش لو عسدات؟ يعني طبيعي لو شو يصيحوا له مالتكم انتو؟ foundation ما يصيحوا له؟ ياهو. هذا هاي العيون، هاي عسدات؟ لا، كل شيء كلي طبيعي، ماكو. ما كل شيء. أنا انا ما اسوي حواجبي، ما اسوي. انا ما اسوي حواجبي، بس هاي الطبره من رامي عياش. انا ما بعمري ما مسويه حواجبي. وانا ما سويت والله حواجبي ابد. انا حتى ما اسبح من العلم. خوش بنيه اللي خوش ولد تصير. انا اصير خوش بنيه؟ ليش اصير خوش بنيه؟ شفتي المحجب ليش يشماري؟ ليش يشماري؟ ما يصير هذا، انت اذا صدمتيني كلش. لا والله، ليش؟ حبايبي اروح لكم. انت ما شاء الله طلعتي برونزيه. اي، اخلي اللون حبيبي. هسه كنت اقول للناس شلون اصبغ نفسي، مو بس اصبغ نفسي، اصبغ الناس. كافعة خداع وغش، حسبي الله ونعم الوكيل. حتى البرونز غشيتوه. كافي كافي ما اريد كافي. لا، لان اني هواية بيضة، اشبه لبن. تشبهين لبن اذا انت بيضة؟ هواية بيضة يعني. استغفر الله. هواية اسمر، اشبه خيار اني. لا. والله شنو لا؟ غير قدام ايش تشوفين؟ ايش ماري نحكي انجليزي؟ Are you speak فرنسي؟ No, I can't speak only English. You speak English? You speak يعني In Australia. ها، انت قاعدة باستراليا؟ ايه حبيبي، وين قاعدة؟ حبيبي شنو بقى؟ لا تقولي حبيبي، ترى انا مرهف الاحساس واصدق بسرعة، ترى هسه اقول لك احبك، والله احبك ماري، زوجينا هسه ايدي بالمواس. لا، اني اليوم خليت هذا. ايه؟ حتى بعد ما حد والله لو تخلين 10 هناك بيدك الله كلها تسحب، ما لك علاقة، واول واحد اني. ايش وقت تطلقين؟ ايش وقت يعني تعوفين حبيبك؟ من تعوفين انا موجود قبل، شو وقت يطلع اسمي شوفي؟ لا والله. امانة الله. بيتي وشكرا حبايبي، اني متزوجة 11 سنوات. عبالي تقولي متزوجة 11 رياجي فززتيني. دا اقول شنو السالفة، صدمتيني كلش. لا، اني ما كان عندي، اني ولا عندي boyfriend. احكي لنا عن حياتك. يعني انا ما افتهم شنو boyfriend يعني، بس الظاهر انه هي اكله. يعني انت مثلا يعني ايش قد كان عمرك؟ boyfriend يعني يمن اني كنت single، ما كان عندي يعني ولد. اني يعني هسه انا فهمت single حتى افتهم boyfriend. ارجوك لا تحكين انجليزي وياي، لانه كل شيء ما اعرف غير بس yes و no و good afternoon و no. خلي شوية ضحك مالي يروح حبايبي. اني بارحة كان عيد ميلادي محمود. سويت happy new years. happy birthday. happy birthday، مثل ما قال بابا نويل. ايش قد عمرك صار الحقيقي؟ ما احب اقول لكم. لا، ما سرك بقهوه، ما حد يدري، صموا ذاناتكم، سدوا ذاناتكم. قولي. لا. قولي رقمك. لا والله 30 والله. 30؟ اي قلبي. انت البنية ما يبين عليها، بس الولد يبين عليها. يعني انا بربك هذا الخلا اللي قدامك هاي عمره 23 سنة بعدني صغير. الله يرضاه محمد. يعني انا هسه مبين علي 30 لولا هسه عمري والله. بس اصدقائي صار 31 افتكر صح، يقولون صرت 31، بس اني اريد اقول 30 يما صرت 40. انت مبينة فرشه يعني، بعدك حدث صغير عبالك يعني يطلع عمرك 25 24. thank you thank you. لا thank you شنو؟ وين اخليها؟ وين اصرفها ال thank you؟ لا اريد رقمك. انا متزوجة 11 سنوات. اي عادي ما يخالف، وانا ما متزوج اصلا، صار لي 23 سنة ما متزوج. لا متزوجة هسه زوجي نايم يعني ويا اعيش. يعني عادي من ينام زوجك خابريني، ماكو اي مشكلة، المهم يعني ما له علاقة. انا احبك، انا احبك، تجي شو تسوين بي؟ وش حالي شو هات؟ ما يصير، ايش انا تسوي بيها؟ عندي جهالين. عندك عادي، لو عندك 10 ما عندي مشكله، هسه قابل انا اصرف عليهم، ما عندي مشكله. شنو هاي؟ انا حبيتك بعد والله. هذه بنتي. والله الله يحفظها ان شاء الله. شو اسمها؟ ماريان، وهذا بنتي وابني هياتهم. الله يحفظهم، الله يحفظهم ان شاء الله. هسه ذول يفرحون من يكبرون يشوفون هاي الصور. ما انا عندي صوره والله ايش قايل بيها من انا صغير، بالقران وجهي ماخذ يسرى، المصور ما ادري كان بي مصورني والله، كان ايش يسوي؟ طق لي صوره، يلا ولي، ايش قال لي؟ انت اساسا والله اكره. خلي اراويك صوره مال زوجي، خوش؟ يلا يلا يلا، هلا. لا بس انا عالي اليوم ويا يا زوجي. ما شاء الله. لا هذا لو يجي الحمزة، هذا لو صديقي انا اصلا بعد ما باع البنات، مو شرط يكون زوجي بعد. لا ما شاء الله، هذا شنو هذا؟ هذا ابني. ايه. وهذا صورة بنتي، وهاي اني. اللهم صل على محمد. ركزي لي عليك بالله، شو اويلي، حلوة عمي، حلوة ما شاء الله، ما شاء الله حلو. هذا القلوب مالتكم هاي كم فولتيه؟ ما شاء الله. طبعا والله ترجلك خوش شاب، الله يحفظه ان شاء الله. إيه. طوله مترين، طوله مترين. طوله مترين؟ ها شنو؟ شو تغدى تيوله؟ شنو؟ هذا شو؟ لا حطام اجي للعراق اسوي شو اسمه؟ شو تسوي؟ قنبلة مخففة. قنبلة مخففة؟ شنو؟ مخففة؟ ما اعرف. مخففة شنو؟ مخففة، تقول قنبلة مخففة مو مفخخه. ما اعرف، يقولون اذا تسدون حزام يعني مخففة، ما اعرف شنو هذا؟ مفخخه، مفخخه. اريد افهم انا. ما اخاف اجي للعراق. لا والله ما بيجي العراق بالقران. قبل شوي هنا بالركن طقت ثمان مفخخات واثنين صاروا طشار لحم، ماكو شيء عادي، ايش بيج؟ لا والله الوضع كلش امان. إيه هواية اخاف، هواية. لا والله القد مو الحياة حلوة بالعراق بالقران. ذاك يوم ريش ومن تولدها من شو اسمه من الجسم. حبايبي انا مواليدي بغداد منصور. منصور؟ وين منصور؟ داودي؟ الرواد؟ ما اقدر اقول لكم. عفوا. لا عادي يا شنو المنصور؟ ما تقول لي شارع واحد المنصور، خير من الله. شنو هي ما تقول لي؟ هسه قاعدة باستراليا، يم سيدني، يم الكنغر. زوجي بالبغداد هم اني، لا اني مو بالسيدني، اني بملبورن. اقول لك يعني صدق اكو واحد مثلا كنغري يقمز عليكم هناك؟ يعني شنو؟ يعني هو صدق هم مشتهرين بالكناغر، يعني عندهم كنغر. اي بعض الاوقات خلي القرنطينه مالنا يخلص مال كورونا اخذكم. هذا ما هذا شنو؟ شنو؟ اسخله. لا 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 كبير، ما كبير. ثور. شنو؟ ثور. مطي مطي مطي. لا مو مطي، مثل مطي بس ناكل لحم ماله. ياكل لحم، ياكل لحم يعني ما شو هذا الحيوان؟ جلد مالي بالقاع عندنا. خروف، خروف. ما اعرف شنو اسم هذا؟ قبل خليني اشوفه. الدم الحين قبل اعرف. هذا الجلد ماله بالقاع. جلد مالته بالقاع؟ ليش حاطين جلد مالته بالقاع؟ مو حرام؟ حسبي الله ونعم الوكيل. هذا شنو تسموه؟ ما اعرف والله، لو اكو حاسه شم بالتليفون كان عرفت لك جنس امه شنو هو، بس ما دا اعرف. cow، احنا نسموه cow cow. بقرة، بقرة، بعيره، بقرة هايشه، بقرة. بقرة عافية، نسيت طار ما اعرف وين راح. Yes بقرة. احنا عندنا بقرة، احنا نحلبها وذن السوالف، نطلع على القبشه. بقرة بعض الاوقات نروح برا نشوف بقرة ايش قد حلوين. الله احنا هم عندنا ناس قد بعوره خير من الله. حبايبي خلي ما انسى، اريد اسوي فيديو باليوتيوب، سويت يوتيوب، اسوي story من باكر، اخلي فيديوهات كلش يعني. Oh my God. Oh my God yes. طم طح طح طم طح طح. علي علي صمون. انت يعني محبوبه ما شاء الله، العالم كلش تحبك. شكرا شكرا حبايبي. اروح لكم. وراح تنحبين اكثر اذا ارتبطتي بي. لا، انا مو single، ما يصير. ايش ما بيك؟ يصير سلوك يابا، عادي هسه تفتهم مني لو ابتين. انا متزوجة 11 سنوات. اعرف 11 سنوات، اني الشاقه، امزح معك. اه، يعني تفتهم مني. افتهم، ادري، عاد مش شفتينا الخاطر الله حمرابي، يعني ما تفهم مثلا صلاح الدين الايوبي، ما تفهم اللغة مالتي. لا قلبي، لان عربي مالتي مكسر، لان اني انا.